الاسم ديالك؟ سيف الدين. اين قسم تتقرا؟ اين مستوى؟ الخامس. الخامس. اسم المؤسسه؟ دوار سميت المدرسه؟ الحشالفة. الحشالفه. والاسم الاستاذه تتقريك؟ رشيدة أسومي. واخ. ممكن عندك شي نشيد جميل بغيتي تهديه لنا، شنو غتقول؟ ماشي. هذا اللي درتي. تقول: إذا ما قال لي ربي أما استحييت تعصيني وتخفي الذنب عن خلقي وبالعصيان تأتيني، فكيف أجيب يا ويحي ومن ذا سوف يحميني؟ أسلي النفس بالآمان من حين إلى حين وأنسى ما وراء الموت ماذا بعد تكفيني، كأني قد ضمنت العيش ليس الموت يأتيني، وجاءت سكرة الموت الشديدة ما سيحميني، نظرت إلى الوجوه ليس منهم من سيبديني، سأسأل ما الذي قدمت في دنيا ينجيني، فكيف إجابتي من بعد ما فرطت في ديني، فيا ويحي ألم أسمع كلام الله يدعوني، ألم أسمع بما قد جاء في قاف وياسين، ألم أسمع بيوم الحشر وبالجمع والدين، ألم أسمع منادي الموت يدعوني يناديني، فيا رباه عبد تائب من داس يأويني، سوى رب غفور واسع للحق يهديني. بارك الله عليك. بارك الله عليك. باغي تقول لنا شي نشيد؟ يلاه تفضل.